ولكن التاريخ الوثائق تثبت بأنكم لستم صحراويين. أبدأ بالسيد محمد عبد العزيز الرئيس. اسمح لي الرئيس هو من مواليد مراكش. محمد سيداتي وزير لدى الرئاسة من طرفايا وهي خارج الصحراء. محمد سالم ولد السالك وزير الخارجية من طرفايا وهي منطقة خارج الصحراء. ماء العينين الصديق مستشار لدى الرئاسة من منطقة كلميم، لا أدري إذا نطقت الاسم صحيح أم لا، خارج الصحراء. البشير مصطفى السيد، حبيب الله محمد الكوري، غريب هذه الوثائق كلها يعني يظهر الصحراويين القيادة العليا يظهر على من المغرب. يظهر على أن هذه الوثائق حقيقة وثائق أشك في مصدرها. لماذا؟ لأنها بما معناه على أن قيادة الشعب الصحراوي هذه قيادة ليست من الصحراء الغربية. ولمعلوماتك الخاصة، الشعب الصحراوي قاوم وسيقاوم، والقيادة الصحراوية قيادة صحراوية. أجب على سؤالي، محمد عبد العزيز من أي منطقة؟ محمد عبد العزيز صحراوي مثل بقية. ولد في مراكش ودرس فيها يا سيدي. اثبت العكس، أعطيني وثيقة. مواليد الرئيس محمد عبد العزيز مواليد شمال الصحراء الغربية، وهذه يا سيدي أنا لا أريد أن أقول هنا، أتحداك أن تثبت العكس، ولكن هذه الحقيقة لا يمكن أن تثبت إلا هذا. لم أتي هنا حتى أثبت لك وثائق. هذه حقائق لا يمكن إنكارها. لا ليست حقائق، هذه حقائق مغلوطة، هذه حقائق. مواليد أي منطقة محمد عبد العزيز؟ مواليد الشمال الصحراوي. ليست لدي تفاصيل. لا تعرف أين ولد؟ غريب يعني تطرح علينا هذه الأسئلة يعني غريب. أنا أقول لك على أنه في الشمال الصحراوي. أين بالضبط؟ أين ولد زعيم القضية الفلسطينية أو قضية أو زعماء العرب الآخرين؟ يعني أنا أسألك هنا تجيبني بسؤال يا سيدي. لا لأن النقاش ليس نقاش حول أفراد. أنا قلت لك ولد في مراكش. حول قضية صحراوية، قضية احتلال، قضية كفاح، قضية تصفية استعمار، وليس حول ملفات شخصية. ولكن عندما يكون القادة في حركة تحرر ليسوا من هذه المنطقة يشك في ولائهم ويشك حتى في قضيتهم بالمرة. هذا هو السؤال. هذه ادعاءات مغربية وأقاويل مغربية لا أساس لها من الصحة. سنترك على كل حال لمن يتابع هذا البرنامج ليتثبت في المعلومات أهي دقيقة لدي أم دقيقة لدي. خلاص سنترك ذلك، وربما ستنهال عليك الرسائل على الانترنت. لا أدري إذا كان لديك هاتف. أنتم أيضا ممكن نعطيه له هاتف وإيميل وكل شيء. سيد يعني الأمين أبا علي، هناك